أهلا وسهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض صينية دجاج بالخضار أو طاجن دجاج بالخضار بطريقة جديدة وبسيطة. هي مختلفة شوية عن صينية الدجاج المتعودين عليها، بس صدقوني طعمها بيكون حلو قوي وكمان بتكون خفيفة جدا، وخصوصا إن احنا مش بنقلي الخضار اللي هنستعمله. الوصفة دي كمان بتكون حلوة قوي في العزومات أو في رمضان. يلا بينا نبدأ ونشوف هنعملها ازاي مع بعض. بس لو دي أول مرة تشوفوني أنا عالية، لو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا دلوقتي، وإذا عجبكم الفيديو لايك وشير. يلا بينا نبدأ. بالنسبة للمكونات اللي هنحتاجها في الوصفة دي، هنحتاج صدرين دجاج متقطعين مكعبات متوسطة وزنهم تقريبا 500 جرام، وهنحتاج كمان بصلة كبيرة مفرومة ناعم، وثلاث حبات كوسة متقطعين مكعبات، ووحدتين بطاطس كبار كمان متقطعين مكعبات، وجزرتين متوسطين. هنحتاج كمان كوباية بسلة، تقدروا تستعملوا البسلة الفريش أو المجمدة. في طاسة على النار هحط معلقتين كبار من أي زيت نباتي، وهحط عليهم كمان معلقة كبيرة من الزبدة. ولما الطاسة تسخن كويس هنزل فيها صدور الدجاج المتقطعة ومعاهم عود الروزميري. لما بضيف الروزميري في المرحلة دي بيدي ريحة وطعم حلو قوي للأكل. بقلب الفراخ كويس لحد ما تبدأ تتشوح وتاخد لون ذهبي فاتح. أنا مش هسويها بالكامل، لكن دايما لما بكون بستعمل لحمة أو فراخ بحب أبدأ بيهم الأول علشان تاخد صدمة قبل ما أضيف باقي المكونات. الخطوة دي بتفرق جدا في الطعم، وكمان بضمن إن التسوية بتاعتها تكون مظبوطة. خلاص كده الفراخ بدأت تاخد لون ذهبي فاتح بالشكل ده. هضيف عليها دلوقتي البصل، وزي ما قلتلكوا احنا هنحتاج بصلة كبيرة متقطعة مكعبات بالشكل ده. هقلبه لمدة دقيقتين تلاتة أو لحد ما الاقي لونه بدأ يبقى شفاف. لما البصل يوصل للمرحلة دي هبدأ دلوقتي أضيف له الخضار، وطبعا هنبدأ بالخضار اللي هياخد وقت أكتر في التسوية، علشان كده هنبدأ بالبطاطس. البطاطس دي بطاطس فريش يدوب بس قشرتها وقطعتها، مش مسلوقة ومش مقلية. بقلبها كويس مع الدجاج والبصل بالشكل ده، وهغطيها واسيبها على نار هادية لمدة تقريبا 10 دقايق لحد ما تبدأ تدخل في مرحلة السوا. بصوا هو ده بقى شكلها، تحسوا انها بدأت تبقى شفافة شوية. الحاجات كلها نزلت المية بتاعتها بالشكل ده. لكن لو حسيتوا ان مفيش سوائل كفاية لتسوية البطاطس فتقدروا تضيفوا ربع كوباية من المية. بعد كده هضيف الجزر. زي ما قلتلكوا ترتيب الخضار هو بترتيب الوقت اللي هيحتاجه في السوا. الجزر انا ما قطعتوش كبير قوي علشان ما ياخدش وقت طويل. هضيف كمان الكوسة. الكوسة تقريبا حجمها نفس حجم البطاطس، يعني مكعبات متوسطة، مش كبيرة قوي ومش صغيرة قوي. هضيف كمان ورقتين تلاتة كده من ورق الغار أو ورق اللورة، وهضيف كمان قرن فلفل حامي. أنا ما قطعتوش أو فتحته علشان مش عايزة الأكل يكون سبايسي قوي، يعني عايزة بس كده إيه سنة كده من الطعم الحار. بقلب الخضار واتأكد إنه اختلط كويس مع بعض بالشكل ده. بعد كده هضيف له الملح والفلفل. والملح في المرحلة دي مش بس علشان الطعم، لكن هيساعد الخضار إنه ينزل المية بتاعته ويكمل سوا، ومضطرش أضيف له أي سوائل تانية. طبعا كمية الملح بتكون على حسب الرغبة. أنا استعملت تقريبا معلقة صغيرة، وكمان بالنسبة للفلفل الأسود استعملت تقريبا برضو نص معلقة صغيرة. هقلبهم كويس مع بعض لحد ما يختلطوا والملح يتوزع كويس مع الخضار، لكن أخلي بالي ما أقلبش زيادة عن اللزوم علشان الخضار ما يبدأش يتهري. هغطيه تاني وهسيبه على نار متوسطة لمدة تقريبا 10 دقايق. ده شكل الخضار بعد ما سبته على النار 10 دقايق كمان، وزي ما انتم شايفين نزل المية بتاعته، وكمية السوائل دي كافية جدا علشان يستوي فيها. هضيف له دلوقتي البسلة، وانا طبعا بضيف البسلة اخر حاجة لانها مش بتحتاج وقت طويل للسوى. هقلبها كويس مع باقي الخضار عشان تختلط كويس معاه، وبعد كده هضيف التوابل. هحتاج معلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقة صغيرة من السبع بهارات، ومعلقة صغيرة من الكاري. هقلب البهارات دي كويس مع الخضار والفراخ، وطبعا بقلب بالراحة لأن الخضار دلوقتي تقريبا نص سوا ومش عايزينه يتهري. في المرحلة دي هضيف الكريمة. هنحتاج كوباية من كريمة الطهي، وبقلبها كويس مع الخضار وبسيبه على نار هادية كمان لمدة 10 دقايق تانيين لحد ما يكون تقريبا استوى بنسبة 80%. في الوقت ده هنعمل صوص البشاميل. هنحتاج 4 معالق كبار من الزبدة، وهحط عليهم معلقتين كبار من الزيت. بنستعمل طبعا زيت حبات شمس أو زيت ذرة، ما ينفعش نستعمل زيت زيتون. بستنى طبعا لحد الزبدة ما تدوب تماما والطاسة أو الحلة تكون سخنة كفاية، وبعد كده هنزل عليها الدقيق. هحتاج 4 معالق كبار من الدقيق. بنزله دفعة واحدة وبقلبه كويس لحد الدقيق ما يتشرب الزبدة تماما ويكون قوامه سائل بالشكل ده. وعلى طول في خلال دقيقة أو اتنين بلاقيه بدأ يغلي معايا بالطريقة دي. بطفي عليه النار وابدأ دلوقتي على طول أضيف له الحليب. طبعا مش هضيف الحليب مرة واحدة، ببدأ أضيفه بالتدريج علشان أضمن قوام البشاميل يكون ناعم ومفيش فيه أي تكتلات.
مع اول دفعة من الحليب بنلاقي القوام تقيل جدا بالشكل ده، بس ما تقلقوش، كملوا تقليب لحد ما يتشرب الحليب بالكامل، وبعد كده نضيف كمية تانيين، وهكذا لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عاوزينه. كمية الدقيق دي بتاخد تقريبا لتر من الحليب او حوالي 5 كوبايات. وهو ده قوام صوص البشاميل اللي احنا عاوزينه، مش تقيل قوي ومش خفيف قوي. وطبعا ما ننساش نضيف له الملح، هنحتاج تقريبا نص معلقة صغيرة ورشة بسيطة من الفلفل الأسود، تقدروا كمان تستعملوا الفلفل الأبيض لو تحبوا. هقلب الملح والفلفل كويس مع البشاميل بالشكل ده، وانا كمان بحب اضيف له شويه من الجبنه بيديله طعم حلو قوي، فهضيف تقريبا نص كوبايه من الجبنه الموتزاريلا ونص كوبايه من الجبنه الشيدر. تقدروا تستغنوا عن الخطوه دي او تضيفوا خليط الجبن اللي تحبوه. بخلط الجبنة كويس مع البشاميل بالشكل ده. أنا طبعا بعمل كل الخطوات دي وأنا طافية النار تماما، وبكده خلاص صوص البشاميل بتاعنا بيكون جاهز. خلونا كمان نشوف الخضار والدجاج بتوعنا عاملين ايه. هما تقريبا كده استووا بنسبة 90% وجاهزين ان احنا ندخلهم الفرن. بنجيب صينية فرن أو قالب بايركس بالحجم المناسب ده، تقريبا طوله 27 سنتي أو 28، وببدأ أحط فيه خليط الخضار والدجاج. وبنخلي بالنا كل ما بنلاقي ورقة غار بنشيلها، وبنشيل كمان عود الروزميري. احنا خلاص اخدنا الطعم والفايدة اللي احنا عاوزينها، فهتكون حاجة مش لطيفة خالص لو طلعت لحد في الأكل. عاوزة أقولكوا كمان لو مش متوفر عندكم كريمة طهي، تقدروا تستعملوا بدل منها نص كوباية من صلصة البشاميل. هتقلبوها مع الخضار والدجاج، بس مش هتحطوها على النار تاني، وهيكون طعمها حلو قوي برضو. خلاص كده انا حطيت الخضار كله في القالب بالشكل ده، وبحاول طبعا اوزعه كده كويس في القالب واساوي السطح بتاعه على قد ما اقدر. بعد كده هحط عليه طبقة من البشاميل، ومش هخليها سميكة قوي، يا دوب بس هتغطي الخضار كويس. الوصفة دي كمان تقدروا تعملوها بأي فراخ متبقية عندكم من وصفة تانية أو من يوم تاني، بس ساعتها مش هنحطها من الأول زي كده، هنحطها في الآخر مع البسلة، وبتبقى حلوة قوي كمان. بحاول طبعا اخلي سطح البشاميل متساوي على قد ما بقدر، وبعد كده بدخله على فرن سخن درجة حرارته 180. هتاخد تقريبا من 25 ل 30 دقيقة، او لحد ما تاخد لون ذهبي من على السطح. ده شكلها بعد ما خرجت من الفرن، وبيتهيألي مفيش حاجة احلى من كده. تقدروا كمان تعملوها في قوالب فردية بالشكل ده. الكمية دي تعمل تقريبا من 4 ل 5 قوالب. بحب كمان ازينها برشة بسيطة من البقدونس المفروم، بيديها شكل وطعم حلو قوي. خلينا كمان نرش شوية على القالب الصغير. ريحتها حلوة جدا. عايزة اقول لكم كمان الوصفة دي بتبقى حلوة قوي في رمضان او العزومات، بتبقى خفيفة قوي وفعلا ما بتحسوش انكم اكلتوا حاجة تقيلة خالص. تقدروا كمان تغيروا في انواع الخضار اللي استخدمناها، يعني تقدروا تضيفوا بروكلي او مشروم او فاصوليا خضراء، اي حاجة متوفرة عندكم او بتحبوها. الوجبة دي كمان أنا بعتبرها وجبة غذائية متكاملة، لأن فيها تقريبا كل العناصر الغذائية. تقدروا تاكلوها لوحدها كده جنب طبق سلطة، أو تاكلوها جنب رز أو عيش، بتبقى حلوة قوي كمان. تقدروا كمان وانتوا بتحضروها تضاعفوا الكمية وتعملوا صينيتين وتشيلوها جاهزة في الفريزر بعد التسوية، ويدوب تطلعوها على التسخين. بتبقى حلوة قوي وكمان بتسهل عليكم جدا. بصوا كمان الفراخ استوت كويس جدا والخضار كمان، وفي نفس الوقت محافظ على شكله، ما تهراش ولا حاجة. عايزة اقول لكم دي من الوصفات المفضلة عندي وعلى طول بعملها. اتمنى انها تكون عجبتكم وتجربوها، وبألف هنا وشفا لكل اللي هيدوقها. هي دي كانت وصفتنا للنهاردة. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.